صباح الخير عليكم البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. فيديو اليوم راهو خاص ليكم. déjà normalement راكم فقتوا على حسب العنوان. حبيت نشكركم يعني واحدة واحدة على كل وحده ساهمت في القناة باعجاب ولا ب commentaire، يعني حتى لو كان سلبي مشاركة. نقول يعطيكم الصحة، يعني بفضل ربي سبحانه وانتم bien sûr انا لحقنا ل 80 الف مشترك. حبيت نشكر تاني ونبارك القناة معلومة لا تعرفوها، يعني قناة امين الزار اللي كان عنده فضل كبير بصراحة باش راني معاكم دوكا، لانه قناتي كانت عشوائية، كنت نمشي هكذاك برك، يعني ما مريقلتها ما حتى حاجة، لكن هو ارشدني وكان يوري لي بصراحة، يعني عنده قلت لكم فضل كبير. نقول مبروك عليك الدرع الفضي وان شاء الله الحاجة ما اكثر. بالمناسبة راح نخلي لكم الرابط تاعو بالنسبة للقنوات الصغار ولا البنات اللي حابين يفتحوا قناة، يعني ما تيأسوش، حاجة ما تجيب سهل c'est vrai، ولكن المهم تكون عندكم يعني يكون عندكم objectif، ديروا premier pas كيما نقولوا، اجتهدوا. ولا خصتكم كاش نصيحة ولا اللي نقدر عليها راني هنا. sinon انا ننصحكم تروحوا لعند امين الزار اللي حنخلي لكم الرابط تاع القناة تاعو في اسفل الفيديو، كيما عاوني انا ان شاء الله يعاونكم. نقول لكم يعطيكم الف الف صحة وربي يخليكم ليا ان شاء الله. ان شاء الله الا كتب ربي نلحقوا ل 100,000 مشترك لما لا، وحنا تاني يكون عندنا نصيب ونربحوا الدرع الفضي. donc نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم بزاف بزاف، وقد ما شكرتكم يعني بصراحة قليل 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 عليكم، لانه البارح برك يعني فتحت القناة وما كنتش دايرة في بالي كامل نلحق لهذا الشيء. Franchement جبتها كيما نقولوا تمسخيره، كيما كنت قلت لكم في اول فيديو تاعي، يعني اللي كنت درتهم الاول باللي درتها غير pour le plaisir، mais الحمد لله يعني تعرفت من خلال هاد الفيديوهات بكم. نشكركم بزاف بزاف ونحبكم حبيباتي.